صراحة انا جد سعيد في هذا اليوم المبارك هذا، حيت انا تفاجات صراحه، جيت الصباح باش ناخذ ندوز واحد الحواله، فاذا بالسيده في l'agence تقول لي في شبكة بانك فزتي معنا في المسابقة ديال راس السوق. وانا الصراحة تفاجات وهذه فرحه ديال هذا العيد هذه. تنشكر الشبكة على هذه المبادره، فتنتمنى من الناس اخرين انهم ان شاء الله يحاولوا انهم يشاركوا وياخذوا ثقتهم في الشبكة. تفاجأت بفوز مصطفى التغلاوي في مسابقة راس السوق، هو من بين الزبائن ديال الوكالة الاوفياء. كما تعرفوا ان هذه المسابقة تستهدف اكثر من 1000 زبون في جميع الوكالات ديال الشعبي كاش، لذلك ندعو جميع الزبناء في جميع انحاء المغرب انهم ينخرطوا في هذه المسابقة هذه من اجل باش نحصلوا على راس السوق اللي كتعرفوا راه العيد كبير هذا.